صباح الورد، صباح الفل والياسمين، صباح الوجه هذا المقلب. ناس باش نغسل وجهي يا البنات، ما لقيتش الماء، شعري وقف يا البنات، مانيش قادرة بلا ما. خلاص خلاص خلاص، شوفوا الجفاف. heureusement que البارح درت البارح ال ménage، le grand ménage، الحمد لله يا ربي. d'ailleurs دوك من بعد ندير لكم la vidéo في اليوتيوب وتشوفوها. بديت بالقصادر والبيادن وبالطاسات، الله غالب. غسلت وجهي البنات صباح بهاد le gel nettoyant deuxième تاع à la pêche تاع بروتيليس. بنات اللي نقل لكم super bien وجهكم. اليوم كي نط وجهي ناض مزيت بزاف، ما فهمتش علاش، je sais pas est-ce que peut-être من الماسك اللي درتو البارح، ما فهمتش علاه. المهم غسلتو بهاد le gel nettoyant تاع بروتيليت. دوك تشوفوا كيفاش رغوالي super bien. و franchement دوكا كما نهضر معكم ما كان حتى قطرة تاع زيت راهي في وجهي. دوك تشوفوا البنات غسلت وجهي normal، ومن بعد قلت لا لا، هاد الزيت هذا تاع la brosse هذه تاع 10000 اللي دير هايلة بزاف، عبايبي عندكم pratiquement كامل في الدار، تنقي لكم super bien وجهكم. mais هاد la brosse il faut pas تستعملوها كل يوم parce que تفتح المسامات. هنايا مسحت وجهي ورحت نجري نوض ليليان. Dis coucou les abonnés. Dis coucou. لينا كيف story، dis coucou. بعدها البنات رحت حطيت القهوة وحطيت هاد les donuts هادو بزاف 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 بنان. هاد les donuts هادو انا ما نحبش les donuts، ما نكذبش عليكم، mais هادو vraiment forts. وانا حبيت نقول لكم باللي ليليان ما تقدروش ديروا معاها story، لازم تاكل، كلاتهم بصحتها. ومن بعد رحت directement البنات la coiffeuse تاع ليليان، حبيت ندير هاد les stories في la coiffeuse تاع ليليان. جبت هاد الماء ورد هذا تاع بيبي غوز هذا الهايل بزاف البنات، واللي بالكولاجين كيما راكم تشوفوا. انا وجهي حسيتو باللي كيما قلت لكم راهو ناقص des vitamines et tout، je me suis dit هيا ندوز هاد الكولاجين وهاد الماورد تاع بيبي غوز هايل بزاف البنات، en même temps ماشي غالي، راهو disponible partout. وهذه c'est la troisième bouteille تاع الياسمين. donc هاد بيبي غوز هذا فيه الداخل des pétales تاع الياسمين. ودوكا نكملكم les stories مع بعض. Maman, bon courage. Maman, bon courage. Merci bébé. Je t'aime. Bon courage. Ah, tes cheveux sont longs, regarde. Alors البنات كيما راكم تشوفوا رحنا لساحه الشهداء. عباكم شحال عندي من اللي ما رحتش ساحة الشهداء، إيه ça fait très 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 longtemps. وهاد المرة قلت لازم نروح باش نديكم واحد الحانوت، واحد ال magasin il est juste magnifique. هاد ال magasin اسمه Les Princesses، الاميرات. شوفوا جاي في زنيقه العرايس، منا تدخلوا تقدروا تهبطوا تخرجوا فيه، ومنا تقدروا تطلعوا من تحت من القواس تاع ساحة الشهداء. donc غير هنايا هو جاي troisième boutique. كيما راكم تشوفوا عنده واحد الحوايج ديال البنات، شوفوا حاجة الشابة لو دايرها moins 20% على les valises. البنات تشوفوا معايا les valises شحال شابين، تشوفوا وحده تنسى وحده، c'est des valises de qualité. كاين les incassables، même les ماشي incassables زعما تسيوهم ولا تسيو هكا تعبزوا عليهم، ماشي اللي يتكسروا ولا، vraiment شابين و qualité وارعه كيما تقولي لي. نشوفوهم شحال شابين، يهبلوا يهبلوا. والحاجة المليحه c'est que les prix تاعهم très raisonnables، وزيدوا imaginez moins 20%، يعني عندك واش حتدي surtout العرايس البنات. انا ننصحكم ضربوا دارا عليه، شوفوا les pochettes تاع العرس، les sacs تاع الخرجه، les sacs تاع البحر، les ceintures، عنده كلش البنات، تلقاو كلش كلش كلش. هنايا درت لكم une petite démonstration على les petits sacs الشابين ديالو، نخليكم تشوفوا. البنات عنده des sacs شابين بزاف. شوفوا هذا شحال شباب، هذا ماما قالت لي c'est la tendance تاع بكري واللي ولات. شوفوا هذا شحال شباب تاني et les prix vraiment يعني raisonnables. هذا un coup de cœur، هذا بزاف بزاف شباب. وعنده هادو كامل يديروا 1000 دينار تاع les sacs de plage. Donc n'hésitez pas البنات، parce que déjà كي كنا تما لقينا des gens ولقينا بنات اللي كانوا يزهجوا من عنده. ودوكا direction للدار نروحوا البنات. دخلنا للدار و imaginez دخلي الدار ايانا ويقابلك الطاكوس من عند من؟ قولوا لي من عند من؟ من عند بان برجر البنات. بعث لنا le meilleur burger في الدنيا كاع تاع بان برجر. Donc البنات نخليكم تشوفوا déjà، شوفوا يجوا هكا في des boîtes et tout، بنين بزاف، بنين بنين بزاف les tacos تاعهم، les poutines تاعهم. هذا poutine c'est un plat canadien بزاف بنين. دوك تشوفوا غير ال fromage et tout. En même temps البنات بعثوا لنا des hamburgers، double hamburger، بعثوا لنا اللي فيه double fromage et tout. دوك تشوفوا شهيتكم في الجنه. والحاجة المليحه c'est que يديروا la livraison، يعني directement تكوموندي في ساعات تلحق لك الماكله. Donc بزاف بنين البنات كما راكم تشوفوا. ودوكا نخليكم تشوفوا les tacos. حاجة مليحة les tacos c'est que كي يغلقوهم ما يتغنجقش، يعني ال fromage à tartiner ما يلصقش في الباطا من الفوق. شوفوا دايرينو super bien. Voilà, donc merci beaucoup American Burger parce que يعني vous êtes les meilleurs.